أنا رح طالعك، وثقي فيني ماشي؟ ما تخافي، ما تخافي، صدقيني رح طالعك. سونا يلا حبيبتي، حاولي، ما ضل معنا وقت كتير، صدقيني بتقدري بكل قوتك. والله ما عم بقدر، سامحوني بترجاكم. يلا سونا حاولي. قوي حالك سونا، نحن متأكدين وواثقين انك بتقدري، بترجاكي حاولي. أنا عاجزة وهن بحاجتي، ما عم بقدر ساعدهم. يا ربي ساعدني، يا ربي اعطيني القوة وساعدني. بدي ساعدهم، إن بلا أنا بقدر، لازم أقدر بأي طريقة، لازم ساعدهم. ما رح استسلم، ما رح اضعف. لك تحركوا ساعدوني بقى. سونا شو صار معك؟ أمير، أمير بترجاكن تحملوا. ريحان، ريحان عم تسمعيني؟ ريحان، ريحان فتحي عيونك، ريحان تحملي شوي، اطلعي فيني، أنا معك. يا ربي دخيلك، إذا بيصير لهم شي وما بساعدهم بقتل حالي. لك بس هي المرة تحركوا مشان الله، تحركوا، لازم قوم. هاي هي فرصتي، هلأ لازم امشي. تحمل، ما رح اتركك، رح اقوم كرمالكم. ريحان تحملي. يا الله أنا وقفت. أمير، أخي أمير، عم تسمعني؟ أنا فوتت لك المفتاح. ريحان فتحي عيونك. ريحان خليكي معي. على مهلك، طلعنا الحمد لله. ريحان، ريحان انت منيحة؟ سونا، انتي يا روحي، انتي وقفتي. سونا انتي وقفتي. كنت خايفة اني ما اقدر، بتعرف لو ما لحقت ما كنت رح سامح حالي. بس انتي قدرتي، انتي اللي انقذتينا سونا، انتي. الف حمد وشكر الك يا رب. ريحان تعي شوفي، سونا واقفة. حبيبتي انتي. انتي مستحيل خليكي تهربي من هون. اتركني، بعد. تعي لهون، بعد عني، ما رح خليكي تهربي، لا تتحركي. ألو، بدي مساعدة.